وانتم بتاكلوا ايه؟ حوش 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 بالبيتزا. الحوش ده حلو ولا حلو؟ نعم جميل جميل. مين اللي عمل الحوش ده يا مالك؟ امك. انت بتحب الحواوشي؟ انت عايز هتقدر تخلص الرغيف ده؟ لا انا اللي كلته كله ساعتها. بلع كيك. الله يسامحك. عشان كنت بلعب انت قلت لي الرغيف ده الكوري تعرفه كلته يا بابا، قمت العب تاني بتاع الكيك صح؟ لا طب ما انت معاك الرغيف بتاعك يا مان، ده عايز بتاعه ليه؟ عشان جاي حاجات منك. ادوله عز، ما هو ده زي ده يا عز. كل البيتزا منها، كل البيتزا منها. انت كلت اللحمة منها؟ بص انت كلت اللحمة منها يا ملك؟ لا اهو مجاب التاني اهو. كل ده يا مالك، كل براحتك بقى يا مالك، بس حاسب تتلسع عشان سخن. خد غيره، خد واحد غيره، خد ده يا واحد تفاهم غيره، ده سخن يا عيال، ده وده سخن ومكان يا عم. هات خد ده خد ده، بس يا بابا عايز يديني التاني. دوله عايز تدوله، عايز هو شويه اخوك الصغير، لازم تبقى حنين. ايوه اديله نصه. طيب قسموه سوا مش هيحصل حاجه يعني. اقسموه سوا اهو، هتاخد حته اهو اهو اهو، خد اهو. مالك انت دايما بتطمع في الحاجه اللي في ايد عز ليه يا مالك؟ احيي ده، انا كل ده ما بصورش بجد.